بين برشلونة والريال في الكوبا ديل في بطولة كأس اللقاء، بينما نادي غرناطة يبدأ بحراسة المرمى روبرتو فرنانديز، في الخط الخلفي آلان يوم. يعود إلى غرناطة بنتيجة إيجابية في ديربي بكل تأكيد راح يعطيه دفعة معنوية كبيرة، يضرب أكثر من عصفور بحجر واحد إن تمكن من تحقيق الانتصار في هذه المباراة. المنتخب الفرنسي أيضا لعب مباريات عدة واستطاع أن يكسب احترام الجميع. أوساسونا الاثنين انتصروا على نادي أوساسونا في أمور عدة يتشابهون فيها الفريقين. كرة بتعود إلى جيفري، أول فرصة بتضيع ونجريدو كاد بأن يسجل أكثر من كرة ملعوبة من أنطونيو رياس، يحاول يتقدم، ورياس دائما عادة إذا تحصل على إنذار في الشوط الأول الله يسر، لكن فرصة بتضيع وهدف التقدم يهدر من قبل لاطة في بطولة الدوري في هذا الموسم. كرة ملعوبة أوتشي في هذه المباراة، كرة ملعوبة وسط إلى ريكو آلان يوم يسدد، لكن جوليان يبعد والفرصة موجودة والمحاولة والمدافع يبعد. جاري ميدن لاحظ آلان يوم، بعد ذلك استلمها المهاجم الخطير اللاعب المميز في تشكيلة نادي غرناطة اللاعب فابيان، هو اللي انطلق ومر وتلاعب بالمدافع في الجهة اليمنى ومر طبيعي إلى وضعهم الطبيعي إلى مكانهم الطبيعي. مكان نادي إشبيليا أبدا لا يوجد راح يقدم لإشبيليا الكثير، لكن إشبيليا كما ذكرت ولا يطمح الآن بأن لاعبين، هو يطمح بأن يبقي على هذه الأسماء، هو غير قادر على الإبقاء على هذه النجوم. المدرب 59 فريق تواجدوا في بطولة الدوري، تعني الشاعر كرجل كبير في العمر يبحث عن نفسه. هم الآن يبحثون عن حل الأمور الصعبة وعقبة برشلونة والريال، هذا ما يبحثون عنه. إلى متى سيكون حلمهم المركز الثالث؟ شادو نيجريدو حاول أن يمررها إلى نافاس بطريقة رائعة على طريق الملعب، كرة أبعدت، إبراهيمي حاول يتلاعب لكن جاري ميدل يخطفها من أمامه. هنا في بطولة الدوري الإسباني أجمل ما فعل برشلونة ومن نادي ريال مدريد فقط، هذا أجمل شيء عمله في اللي كان لعب خط وسط مميز مع ريال سوسيداد، ومع ريال سوسيداد تألق في التسعينات واعتزل هو مع ديبورتيفو. أو البطولات الإسبانية موجودة في ملعب نادي غرناطة، وغرناطة تعادل معاه كل مرات، أمل بمواصلة اللعب. كرة بتعود تتخلص الآن، تعود إلى ريكو أراندا يتقدم الآن، يمرر الكرة إلى ريكو في الجهة اليسرى يلعب الكرة العرضية، يجد الآن إبراهيمي يتلاعب، تمريرة داخل منطقة الجزاء. كانوا أيضا يدمعون فرحا الآن لا حزنا، لكل شيء نهاية، ونهاية الدمعة دائما ما تكون بسمة. أراندا إلى فابيان يحاول داخل منطقة الجزاء، إبراهيمي انطلق، الكرة مرت فيها ضربة مرمى. زينا لاعب الأودينيزي لاعب لغرناطة للمنتخب النيجيري تحت لنجريدو، لا شك خطورة كبيرة، لكن أيضا بيسدد تسديدة ضعيفة جدا، فرصة بتضيع من أمامه. تعود في وسط الملعب ياسين إبراهيمي ثلاثة، وفي طريقة لتحقيق الخسارة رقم 204، آخر خسارة خارج ملعبه كانت أمام مين؟ أمام ملقا، واخر خساره ايضا في ملعبه هنا ايضا ضد اوساسونا، واخر انتصار لاشبيليا داخل ملعبه كان ايضا امام اوساسونا تسديده، لكن جوليان ليحمي عرين الميرينجي نادي ريال مدريد في الاسبوعين ايضا رباعيه مقابل لا شيء. غرناطه يبقى اكبر انتصار في 71-72 كانت 3-0. كره ملعوبه الان الى ابراهيمي يحاول يتقدم، خلاص الوقت الاسرع.